الله حظ ابوك. ثلاث حبلة. يا ويلي بابا أنا وين عم بتنام؟ هاي وشرفي إذا تليفونك بيحمل فيديو كامل روحك بعطيك اللي بدك إياه. بس Herzlich willkommen bei der Firstbahn Top of Adventure. Schön, Sie bei uns zu haben. Die Fahrtzeit nach First dauert 25 Minuten. Genießen Sie die Fahrt. Welcome to the First Bahn Top of Adventure. Great having you on board. يا The journey to ساتر. First takes 25 minutes. Enjoy your journey. 25 دقيقة. 欢迎您来到菲斯特往返缆 I 车 am very good at Firstbahn English. Top You of don't have to Adventure 冒险之巅，很高兴和您一起度过的旅程。前往菲斯特的行程耗时25分钟，享受您的旅程吧。 피르스트반 Top of Adventure에 오신 여러분 대단히 환영합니다. 여러분 와주셔서 매우 기쁩니다. 피르스트로 가는 시간은 25분 소요됩니다. 여행을 즐기십시오. بعرف الفرق. مرحبا بكم في فيرست بان قمة المغامرة. تعرف شو؟ يسعدنا قدومك إلينا. مدة الرحلة إلى فيست تبلغ 25 دقيقة. استمتع برحلتك. لهناك طالعين. Bienvenidos a Firstbahn Top لا، of Adventure. لا، لا. Nos alegra بلا. volver a contar con قمة ustedes. فيست. El tiempo de viaje a First es de 25 minutos. Disfruten del ما viaje. في هولندي عجب؟ ما في هولندي. ايش لك الهوا يعني؟ احنا يتطوروا ما ضرب شوي. علينا. عملوا الماني واسباني وصيني وياباني. وصيني وياباني وعربي وما عملوا هولندي. هذا من وين بلش المنظر يا زلمة؟ مدة الرحلة 25 دقيقة. لا هناك مستحيل 25 دقيقة هناك. ليش هيك بتراجع؟ عم تكون وصلت على التقاطع. يا سلام. لا يا الله. مايلة مايلة. ركز سعادتك يا معود. ابوي قتل مننا اثنين. لساته مايلة ضرب ابوي. سمع صوت البقر. ايه بدللوهم، بحطوا لهم جراس. عم نطلع بطلوع هيك. لو اننا بدنا نضل نطلع لهناك، هذه قمة فيرست. لسه وين؟ لسه ما وصلنا اول محطة. يا الله والله بعيدة. هي عن جد رح نطلع لهاد؟ سلام. ايه ايه لكان. ليش ما قلت لكم تجيبوا جاكيتات؟ لا عمال كثير ثلج. هو بلش في برد ها. لا بس ما رح نطلع لهناك. نعم شوي. سامع صوت مي من تحت شلال. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. تحت الشلال. شو عم بقرا كتب يا زلمة؟ واحد بقرا كتاب هون ولا كأنه طالعين نزهة. تنزهوا بالطلعة. رح نوصل على محطة. Bord, Trotti-Vermietung, Alpenspielplatz, Restaurant. Fahrgäste nach First bitte sitzen bleiben. Next stop, Bort, Scooter Hire, Alpine Playground, Restaurant. Passengers for First, please stay seated. Bort 伯特滑板车租赁，阿尔卑斯山儿童乐园，饭店。前往菲斯特的乘客请保持坐好。 مشان شو؟ مو مشان 다음 شو. 정거장 보르트, 트로티 정거장. 바이크 렌탈, 알프스 놀이터, 레스토랑, 피르스트로 가시는 승객분들은 하시길 바랍니다. المحطة التالية بيرتش، تأجير دراجة، جاي. ساحة جبال الألب، المطعم. نرجو من ضيوف فيست البقاء جالسين. Próxima estación, Bot. Alquiler de bicicletas Trotti. Zona de juegos جالسين alpinas. ومتمسكين كمان. Restaurante. Pasajeros con destino a Fiest. Les rogamos que permanezcan sentados. لا اسبوع. عرفت بسكليتة. بسكليتة. هاي أول محطة. يا ساتر يا ساتر يا رب، شو صار؟ شو عم بصير؟ شنو هاي الآلة؟ مين اللي عم بيعيط هيك؟ هاي تحت تحت دي. هاد لونها والدراجات. حلوة ها؟ سكروا دنياك ضغط معه. انت سكره؟ من زمان. انا ليه ما سكروه؟ ضغط ضغط. إيه لسه انا طلع وين صرنا يا زلمه. إيه بس لسه ما سكروا الدنيا. ما بعرف، بلشتوا تحكوا بلشت احس. قولي لي قولي لي. ما كان جو حلو مناسب، لازم يكون جو صافي مثل إذا كان في غيم معه. عم نط من هون الباراشوت. ضغط صار، ضغط بدني. طلع من هون عم نط الباراشوت، شوف شوف. إيه من هون بدك تطلع يا زلمه؟ نطة؟ بنطة. حاططها. بس ما بدفعها. ما بصير الواحد يجيب مظلته الخاصة. جيب مظلتك؟ ايش هي مطرة؟ لا كثير هيك، كثير كثير صار ضغط. في لسه أعلى؟ وصلنا على المحطة الثانية. كم محطة؟ لسه في محطة والتالي آخر محطة. هذا هذيك هي شايف. وصلنا المحطة الثانية؟ اه وصلنا المحطة الثانية. هذيك البيت. يا إلهي. الشباب طالعين مشي. صرنا 5 الصبح من البداية يعني. فيك تحط ايدك بريتها تتهوى. بعرف، بس قصدي كيف بدي جمعوهم؟ بيقعدوا بفهم. لا لا لا، تعي تعي، روحي روحي، امشي امشي. بقرات سويسرية غير نوعا. شكلها هاي الفينيكس اوف. هاي الفينيكس. لا تقول لي بس هاي.